عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. عاملين ايه يا ابطال؟ طبعا الكومنتس مقفوله عشان اعرف اتكلم كويس ومفيش حد يقاطعني. بالنسبه لللايف الكومنتس هتكون مقفوله، ولكن بعد ما اللايف ينتهي هنزل لكم اللايف على اليوتيوب بحيث ان انتوا تراجعوا المحاضره بالكامل، ولو حد عنده اسئله او حاجه زي كده ممكن اعمل ارد على الكومنتس دي في اللايف اللي جاي يعني ان شاء الله. انا عندي هنا اتكلمت طبعا كتير عن السي ار تي. السي ار تي هينزل لها فيديو قريب. النهارده ان شاء الله هيكون في فيديو مهم هينزل عن الليكويديتي ران والليكويديتي سويب والفرق ما بينهم، ولكن كلام النهارده هيكون بخصوص السي ار تي. طبعا السي ار تي انا اتكلمت عنها كتير وقلت ان هي كاستراتيجي. خليني قبل ما اتكلم اوضح الريسك ديسكليمر. في البدايه انا موجود هنا، انا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء، مش بدي اي نصائح استثماريه في العموم. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بتكلم عن حركه الشارت ولكن على السمولر تايم فريم زي فريم ال1 مينيت، وبالتالي ما تحاولش ابدا انك تعمل لي كوبي سواء بالبيع سواء بالشراء، لان انت كده بتعرض حسابك للخطر. جميل جدا. السي ار تي اتكلمت عنها قبل كده وقلت بالنسبه لي هي كاستراتيجي هي الموست باورفول. بتتكرر كتير جدا جدا على الشارت. السيل سايد ده هيكون مهم اثناء الاوبننج رينج. السي ار تي فكرتها كلها تكمن في ان انا بحدد رينج قمه شمعه الساعه 8، قمه شمعه الساعه بحدد الرينج بتاع الساعه 8 للساعه 9 اعلى قمه ادنى قاع. وانس ان السعر ياخد القمه بالشكل اللي انت شايفه ده، السعر بيلف وشه ويرجع ياخد السي ار تي لو او ياخد القاع اللي موجود ما بين الساعه 8 صباحا بتوقيت نيويورك للساعه 9 صباحا بتوقيت نيويورك. التوقيتات هتكون بتوقيت نيويورك يو تي سي ماينس 5، وبالتالي لو انت بتتابعني من اي دوله فانا يعني مش هكون مهتم بالتوقيت بتاع دولتك قد ما هكون مهتم بالتوقيت بتاع نيويورك يو تي سي ماينس 5، لان اي حاجه انا بتكلم عنها سواء حركه الماركت او استراتيجي بحد عينها او حركه دايما بتتكرر على الماركت، فالحركه دي هتكون بتوقيت نيويورك يو تي سي ماينس 5. بتفتح التوقيت بتاع الشارت بتاعك تخليه توقيت نيويورك يو تي سي ماينس 5. الفكره هنا تكمن في السي ار تي ان السعر يعمل لي رينج ما بين قمه وبين قاع. بعمل حاجه اسمها تايم ويندو. التايم ويندو دي ايه فايدتها؟ التايم ويندو دي بتخليني دايما اعمل فلتر للتريدز بتاعتي، فلتر للوقت بتاعي. انا بقعد امتى على الشارت؟ بقعد ليه على الشارت؟ هستهدف ايه من قعدتي على الشارت؟ متفقين؟ فكره السي ار تي هاي هي القمه او اعلى قمه اتكونت الساعه 8، السي ار تي لو هي ادنى قاع اتكون الساعه 8 في توقيت زمني. التوقيت الزمني ده ثابت وهو من الساعه 8 للساعه 9. وانس ان الساعه 9 بتدخل عندي الماركت في الغالب بيصعد بقوه، ياخد السي ار تي هاي اللي موجود هنا وينزل يستهدف السي ار 2 السي ار تي لو اللي موجود هنا. طبعا زي ما انت شايف وانس ان السعر خد السي ار تي هاي عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري بالشكل اللي انت شايفه ده، سايب لي انفرجن فير فاليو جاب، بيرش فير فاليو جاب، سايب لي اوردر بلوك. وبالنسبه لي انا ده كان هو الانتري بتاعتي لان انا ما كنتش موجود عشان اخد الانتري من الانفرجن، لان اغلب الناس اللي بتتفرج عليا هنا عارفه ان انا دايما بستخدم الموديل بتاع الانفرجن. النوع ده من الانتريز ده بالنسبه لي هو البيست او الذا بيست، النوع المفضل في دخول التريدز. ولكن وانس ان السعر وصل له هنا والسعر نزل عمل ديكلاين، حول لي الشمعه اللي موجوده هنا لبيرش
اوردر بلوك. السعر مجرد ما تريد ليها كان الانتري بتاعتي من هنا، دي كانت الانتري. السعر عمل لي كونسوليديشن شويه، كسر بشكل اجريسيف، حول لي الشموع اللي موجوده هنا لبروبورشن بلوك. السعر سايب لي وراها جاب، وصل لها مره، الثانيه، الثالثه، فاينلي السعر وصل للسي ار تي لو زي ما انت شايف، وده كان الاكزيت بوينت بتاعتي. فكره السي ار تي هاي او السي ار تي لو او السي ار تي في العموم هي فكره ابليكابل او فكره قابله للتطبيق، مميزه جدا، بتتكرر على طول على الشرط. ولما اقول لك بتتكرر على طول ده مش معناه انها بتتكرر كل يوم على نفس الشيء، ولكن لو انا هتكلم على حاجه انا بتريد عليها، فانا توتالي بتريد على الناسداك. وبالتالي لو انا ما لقيتش السي ار تي على الناسداك، اكيد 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 بنسبه 100% هتلاقي التريد دي على الاس بي 500 او على اليو اس 30 او على الداو جونز، اللي هو يعني اليو اس 30. التايم او المواعيد بتاعتها انا اتكلمت عنها كتير، هنزل لكم الفيديو اكيد عشان الناس تبقى عارفه المواعيد، تبقى عارفه اللوجيك او الكونسبت او الفكره من ليه الماركت بيتكرر. لان اي شيء في الماركت هنا بيعتمد على البروبابيلتي او على الاحتماليه، وفكره الاحتماليه تتجلى في التكرار. لو شيء هيتكرر عندي فتكراره ده نسبه نجاحه هتوصل لكام، وفكره او نسبه اللوزنج تريد هتوصل لكام. وبالتالي بناء على الاحتماليه فالاستراتيجي دي تقريبا لو انت عندك 5 ايام بتتداول فيهم فهي اوريدي بتكون موجوده في ال5 ايام. ولما اقول لك هي موجوده في ال5 ايام ده مش معنى ان انت كل يوم هتفتح الشرط هتلاقيه ميعاد الساعه 9، مش كل يوم هتفتح الشرط تلاقي ميعاد الساعه 1، مش كل يوم هتفتح الشرط هتلاقي ميعاد الساعه 3. خليني اتكلم عن المواعيد بشكل واضح. لما انا بقول لك الساعه 1 فده الساعه 1 بتوقيت نيويورك يو تي سي -5، والساعه 1 دي هتكون الساعه 1 صباحا. طيب 3 هتكون صباحا. طيب 9 هتكون صباحا. يعني انت عندك 3 مواعيد، ال3 مواعيد دول هم عباره عن الساعه 1، الساعه 3، الساعه 9 صباحا بتوقيت نيويورك يو تي سي -5. في الغالب لو انا عندي الاستراتيجي دي بتتكرر، لو ما لقيتهاش النهارده على الناسداك هلاقيها على الاس بي 500، ما لقيتهاش على الاس بي 500 هلاقيها على الداو جونز. يعني خليني اقولها لك بالشكل ده، بنسبه 100% الاستراتيجي دي بتكون موجوده على المؤشرات، بنسبه 90% هتلاقي الاستراتيجي دي يوميا على الناسداك. اتمنى الموضوع يكون كلير، يكون ايزي، يكون بسيط. بالنسبه للاوبننج رينج او بالنسبه لافتتاح الماركتس، انا كان عندي السيل سايد اللي موجود هنا، ده بالنسبه لي فيري امبورتنت لحركه السعر على الديلي تايم فريم. خليني ارجع على الديلي اعمل لكم ريفيو. لا خليني اشيل الكلام ده. طيب على الديلي تايم فريم، الناس اللي شافت التحليل الاسبوعي امبارح قلت لك ان انا عندي بولش فير فاليو جاب. البولش فير فاليو جاب دي ايجابيه، كان الديفينيشن بتاعها من اول اغلاق الشمعه اللي موجوده هنا لحد الاوبننج بتاع الشمعه، سوري، من اول الاغلاق بتاعت الشمعه اللي موجوده هنا للاوبننج برايس او افتتاح السعر في الشمعه اليوميه اللي موجوده هنا. الجاب دي جاب فيري امباكتفول على السعر، جاب مهمه جدا جدا. السعر حاليا لما افتتح، لاحظ ان دي شمعه الاغلاق اللي كانت يوم الجمعه، السعر افتتح يوم الاثنين عند نيو ويك اوبننج جاب بشكل كبير جدا. يعني كان في فرق او في ديفرنس، اختلاف ما بين الكلوزنج برايس عند الشمعه اللي موجوده هنا والاوبننج برايس للشمعه اللي موجوده هنا. السعر هنا بيستهدف ايه؟ السعر هنا بيستهدف الديلي لو او القاع اليومي على ال1 minute تايم فريم.
طيب على ال1 minute تايم فريم قلت لك ان انا عندي سيل سايد موجود هنا، بالفعل السعر نزل جابه. هي دي فكره ان انت تتريد او تاخد صفقه بدون ما تحتاج للبايز. البايز انا شرحته، الديلي بايز اللي هو التحيز اليومي، وعلى ما اتوقع يعني في رياكشنز حلوه على الفيديو يعني، وكلام الناس كان جميل. فالفكره هنا بتكمن لو انت ما بتعرفش تحدد التحيز اليومي. لاحظ ان التريد بتاعت السي ار تي لو هي اوريدي كانت فيها انكلود للتحيز اليومي. تاني لاحظ ان البيرش كونديشن او البيرش تريد كانت ماشيه في شكل جميل، في شكل قوي، في شكل عدواني. الفكره كانت تكمن في ايه؟ الفكره كانت تكمن ان السي ار تي او التريد اللي انا اخدتها دلوقتي هي اوريدي كانت مع التحيز اليومي. وهي دي الفكره، لان دي فكره ناس كتير بتهملها. لو انت مش عارف الفريم اليومي هيتحرك فين، لو انت مش عارف الفريم اليومي هيتحرك ليه، لو انت مش عارف الفريم اليومي هيتحرك امتى، فانت بتعمل باريرز او انت بتعمل حواجز كتير قدامك وقدام نفسك. لان في ناس فاكره دايما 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 ان انت اديني بس اديني الانتري الجميله بتاعتك، اديني الانتري اللي ما بتخسرش، اديني الانتري اللي بيكون فيها ستوب لوس قليل وتيك بروفيت كبير. هل الكلام ده موجود؟ الكلام ده موجود، ولكن الفكره كلها قبل ما تاخد الانتري، قبل ما تاخد الموديل بتاع الاكسكيوشن بتاعك، انت اوريدي لازم تكون عارف الفريم اليومي هيتحرك فين. لان لو انت مش عارف الفريم اليومي هيتحرك فين، يبقى انت بتتريد هي مش اهانه، ومش عايز الناس تفهمني غلط، بس انت كده بتتريد اعمى، انت مش عارف السعر هيروح فين. وبالتالي مش عشان السعر هنا سحب لي القمه بتاعت السي ار تي هاي ده معناه ان السعر هينزل ياخد السي ار تي لو. لا، كان في جزء من التحيز كان ليه انكلود للتحيز اليومي، وهي فكره ان السعر مايل ان هو يمشي في البيرش كونديشن. هل عشان انا ابقى كبروفيتابل تريدر او تريدر بحقق ارباح، هل ده معناه ان انا لازم اتريد للقاع اليومي اللي موجود هنا؟ بالمناسبه الديلي لو على الديلي تايم فريم هو القاع اللي موجود هنا، على ال1 مينيت تايم فريم الديلي لو هو ده نفس القاع. تمام؟ هل انا عشان ابقى بروفيتابل او بحقق ارباح لازم اتريد للديلي لو بالكامل؟ لا. طب لحد السيل سايد اللي موجود هنا؟ برضو لا. لازم اتريد او يكون عندي فكره، الفكره دي قابله للتطبيق. طيب لما يكون عندي فكره قابله للتطبيق، الفكره دي لازم يكون ليها معايير، لازم يكون ليها رولز او قواعد ثابته. القواعد الثابته دي ما بتتغيرش. لاحظ ان اي قاعده او اي شيء انا بدرسه هنا قابل تماما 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 للنقاش نهائي نهائي. لان هنا على اليوتيوب انت هتلاقي حاجات كتير، هتلاقي فيديوز كتير، هتلاقي حاجات كتير منتشره زي السي ار تي. ناس كتير هتتكلم على المواعيد، لا هي الساعه 1 والساعه 5 والساعه 10. في ناس تاني بتقول لك لا ده هي الساعه 2 والساعه 4 والساعه 6. لاحظ ان اي حد بيتكلم هنا هو مجرد بيتكلم على فيديو. انا عايز اي بروف او عايز اي اثبات او عايز اي دليل على الكلام بتاع الفيديو، للاسف مش هتلاقي. لذلك انا هنا دايما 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 هطلع على اللايف كونديشن، على الماركت لايف، وهوضح لك الحركه من قبل ما السعر يوصل لها او من قبل ما السعر يتحرك لها. وبالتالي في حاجات بالنسبه لي هي بيزكس، لان البيزكس والثوابت اللي انا هنا بدرسها او اللي انا هنا بوضحها هي خلاصه المذاكره بتاعتي والمجهود بتاعي على الشرط اللي كان بيوصل ل 14 ساعه في اليوم مذاكره لرنج شمعه الساعه، وابتدي انزل على ال5 او على ال15 وال5 وال1 مينيت تايم فريم، وابتدي اقول لك او انا لو انا هتكلم عن نفسي شخصيا، وابتدي افهم الماركت على ال15 مينيت بيتحرك ازاي، على ال5 مينيت بيتحرك ازاي،
على ال1 مينيت بيتحرك ازاي. فبالتالي اي معلومه هنا بتدرس غير قابله تماما للنقاش. لو انت متبني مدرسه فكريه وات ايفر هي ايه، لو انت عندك معتقد عن التريدنج بناء على فيديوز انت بتشوفها على اليوتيوب، فانا ما عنديش اي اهتمام ان انا اسمعها، ما عنديش اي اهتمام ان انا اخش في نقاش، لان اي شيء هيتم عرضه او اي شيء هيتم الكلام عنه فهو هيكون مجرد كلام على فيديو، يعني حاجه خارج نطاق اللايف كونديشن. ده البيزنس، ده البيزنس، ده الشغل. هنا بتتعمل الفلوس ما بتتعملش من فيديو. ودي معلومه عايز اوضحها للناس يعني اللي بتتفرج. طبعا الفيديوهات والحاجات والاشياء اللي انا بنزلها هي مش حاجات هتشوفها مره واحده خلاص انا كده ايقنت او كده انا ادركت او كده انا فهمت حركه الشرط. لا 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 لا, لا. الموضوع مش سهل، الموضوع صعب، الموضوع عايز مذاكره، الموضوع عايز ان انت تكون موجود دايما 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 قدام الشرط وتفهم الماركت بيتحرك ازاي، الماركت بيتحرك ليه، وتوصل لاستنتاجات، والاستنتاجات دي تكون غلط فتعيد المذاكره مره تانية وتشوف الشرط مره تانية وتبتدي تبني خبره مره تانية وتشوف هل فعلا الشيء اللي انا بوصل له ده قابل للتطبيق ولا فعلا انا لسه بواجه مشاكل. طيب لو انا بواجه مشاكل، هل المشاكل دي في الاساس بتكون متعلقه بالسيكولوجي بتاعي ولا المشاكل دي بتكون متعلقه بفكره ان انا عايز اعمل ارباح سريعه او ان انا عايز اوصل لشيء معين، ولا في حاجه بتاثر على السيكولوجي بتاعي؟ لان في حاجات كتير بتاثر على السيكولوجي. طبعا انا يزيدني شرف ان انا اتعرف عليكم شخصيا، ولكن انا ما عنديش القدره او ما عنديش الفكره ان انا اعرف كل واحد ايه المشاكل اللي بيمر بيها. ولكن على مدار الفيديوهات الجايه وعلى مدار اللايفات الجايه انا هتكلم كتير جدا عن المشاكل السيكولوجي، هتكلم كتير جدا عن الحاجات اللي بيواجهها المتداول في جميع مراحل التعليم، بداية من فكرة الوصول الاستراتيجي، بداية من المشاكل اللي بيواجهها التريدر وهو موجود في الماركت. لأن في ناس كتير بتكلمني على موضوع السيكولوجي وعلى موضوع إن دايما هي بتعاني من فكرة تغيير الخطة اللي بتتداول بيها. أنا بالنسبة لي وده الواقع للأسف يعني أي خطة أنت بتتداول بيها whatever هي إيه، لو الخطة دي مش بتوفر لك فيجن، لو الخطة دي مش بتوفر لك رؤية لحركة السعر من قبل ما السعر يتحرك، فانت كده واقع في مشكلة. لان انا ما ينفعش ادخل تريد او ما ينفعش اكون بتريد على الماركت وابتدي افكر هو انا صح ولا غلط، هو التريد اللي انا داخلها دي هتوصل للهدف بتاعي ولا لا. ليه؟ لان ده هيتتبع او هيتتبعه او هيكون تابع لي مشاكل. المشاكل دي هتكون مختصة بنقطة في المخ، النقطة في المخ دي هي منطقة مسؤولة عن الديسيجن ميكنج أو اتخاذ القرار، بمعنى إن في ناس كتير ممكن تشوف الماركت بيتحرك بالشكل اللي موجود هنا وهي داخلة تريد من هنا، تعمل الستوب لوس يتحركوا بالشكل اللي موجود هنا والسعر يصعد بوك بسيط يضربه له والسعر يكمل بشكل عدواني للأسفل. فمناطق فكرة الجري والحركة السريعة ورا ان انت عايز تعمل دايما ارباح، عايز تمر بمشاعر معينة، هي مشاعر الانتصار ومشاعر الفوز، هي دايما اللي هتكون مسؤولة عن فكرة الاتخاذ بتاع القرارات السريعة، القرارات المتهورة اللي هي بدورها هتأثر عليك انت كمتداول في مرحلة التعليم. لذلك دي بالنسبة لي أهم شيء في العملية وأهم شيء في البروسيس، إن أنت تبقى فاهم كويس الماركت هيتحرك ليه، الماركت هيتحرك إمتى، الماركت هيتحرك إزاي، وليه الماركت هيعمل تصرف معين بالشكل المعين في توقيت معين.
لاحظ ان الماركت حاليا بتريد داخل الجاب اللي موجوده هنا. خلينا نشوف الماركت هيتعامل معاها ازاي. وهي دي الفكره، فكره السعي دايما وراء الارباح، وانك بتجري دايما عشان تعمل ارباح، بدلا من جريك وراء فهم حركه الماركت. ليه الماركت هيتحرك بالشكل الفلاني، ولو اتحرك بالشكل الفلاني ايه اقصى حاجه انا ممكن اوصل ليها من الحركه دي. ومش عشان تبقى تريدر بروفيتبل يعني لازم تتريد من السوينج هاي او قمه السوينج هاي لحد قاع السوينج لو، لان الموضوع ده صعب جدا بالنسبه للديفلوبينج تريدر او بالنسبه للمتداول اللي لسه بيتعلم. فالفكره دايما تكمن في فهمك للحركه. متفقين؟ لاحظ ان السعر هنا عمل كلير وعمل كليرنس للقاع اللي موجود هنا، ومن بعديها السعر ابتدى يعمل ريفيرس. هل ده انا عايز اشوفه من حركة السعر دلوقتي؟ هل ده انا عايز اشوفه دلوقتي من السعر؟ لا، مش ده الشيء اللي انا عايز اشوفه حاليا من حركة السعر. او بالمعنى الادق، لو السعر ساب لي القاعدة وما اتخذش في جلسة نيويورك، فبالنسبة لي القاعدة عبارة عن ديفيرد ليكويديتي أو سيولة مؤجلة. السعر عاجلا أم آجلا هيوصل لها. طب ممكن يوصل لها إمتى؟ السعر وارد بنسبة كبيرة نشوفه بيتريد هنا للديلي لو في البي ام سيشن. طبعا البي ام سيشن جلسة ممتازة، جلسة جميلة. أنا شخصيا بحب البي ام سيشن وبفضل البي ام سيشن، لان في الغالب المورنينج سيشن او جلسه الافتتاح بتاعت نيويورك، عشان بس الناس اللي مش عارفه المورنينج سيشن اللي انا بتكلم عليها هي افتتاح الاسواق الامريكيه. افتتاح الاسواق الامريكيه بيكون الساعه كام؟ بيكون الساعه 9:30 لحد 11. ده السكشن تايم، او هو ده التوقيت اللي انا بهتم بيه بحركه الماركت. في حاله بالنسبه لي ان كانت حركه الماركت مش مفضله على الناسداك، خلاص ما بجادلش. ما هي مش خناقه انا داخلها مع الماركت ولازم اخد تريد، لازم اكسب، لازم الماركت يوفر لي تريد. لا، الموضوع ايزي كلير سيمبل. لو انا بالنسبه لي حركه البي ام سيشن، حركه النيويورك مورنينج سيشن مش واضحه، مش كلير، على طول بشفت الانترست او بعمل شيفت للاهتمام بتاعي للبي ام سيشن، لان انا متاكد ان البي ام سيشن هتكون مور اوبفيس، هتكون واضحه جدا بالنسبه لي. فهي دي الفكره بتاعت امتى انا ببقى مقتنع تماما ان انا هنا في مكان ما فيش فيه تريد، وامتى انا ببقى مقتنع تماما ان البي ام سيشن بالنسبه لي هتكون كلير وهتكون جميله. لاحظ السعر استخدم الجاب اللي موجوده هنا كانفرجن، فير فاليو جاب. ابسط حاجه يوصل لها السعر هو الريلاتيف ايكوال هاي. خليني اوضحه لك. الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، طبعا انا لسه جديد في موضوع اللايف على اليوتيوب، فسامحوني لو كان في اي مشكله سواء في الصوت سواء في الجوده،
بس ما اتوقعش ان في مشكله في الجوده. انا يعني عندي مقلق من مشكله تكون في الصوت، ولكن الصوت تقريبا شغال كويس. ده اول لايف ليا على اليوتيوب، فممكن في البدايه كنت بعاني في فكره هل اللايف اشتغل او لا، عشان اقدر اعمل لكم شير يعني. easy clear simple inversion fair value gap وسائد liquidity سهله. هنزل لكم منتورشيب عن ان شاء الله يعني قريب. المنتورشيب دي انا كنت عاملها في 2025 عن ازاي تقدر توصل ل 30 نقطه يوميا. السي ار تي دي كانت من ضمن الاستراتيجيز اللي انا بستخدمها. السي ار تي كانت من ضمن الاستراتيجيز اللي انا بستخدمها عشان اوصل ل 30 نقطه. الموديل اللي موجود قدامكم هنا ده كان ايزي كلير يوصلك ل 30 نقطه. لكن طبعا ده شكل ال 30 نقطه، لا مش من اول هنا بالظبط. الانتري المفروض هتكون من هنا، من الجاب اللي موجوده هنا. الريلاتيف ايكوال هاي قلت لك دول درو اون ليكويديتي، ايزي الساب اتحرك لهم، و يعني ليكويد التو ريلاتيف ايكوال هايز دول. بس الفكره ده ان انا ما عنديش انترست لان انا ادخل ما عنديش انترست لان انا ادخل لونج هنا لسبب وحيد، هو ان السعر هنا سايب لي ديلي لو او قاع يومي، وبالتالي هي دي الفكره اللي انا بعمل بيها مانج او اداره للمشاعر بتاعتي. طول ما انا عندي قاع، وقاع مهم يعني القاع اللي موجود هنا ده قاع مهم اللي هو الديلي لو. ففكره ان انت تحدد انت موجود قدام الماركت والماركت اوريدي بيتحرك، بس امتى تاخد اكشن، ليه تاخد اكشن، ازاي تاخد اكشن، ولما تيجي تاخد الاكشن ده انت واخده بناء على ايه، والبروبابيلتي او الاحتماليه بتاعته هتكون قد ايه. فهي الفكره دي اللي انت بتعمل بيها ايدنتيفاي. ولذلك بالنسبه لي ان انا لما اقول لك 30 نقطه يوميا فده سهل جدا. انت ممكن تاخد اليوم كله على الشرط 30 نقطه طالع 30 نقطه نازل 30 نقطه طالع 30 نقطه نازل وهكذا. طبعا الكلام ده فيري ادفانسد، الكلام ده متقدم جدا جدا جدا. انا مش بنصحك تعمل ده، ولكن انا بتكلم على فكره ان انت تتكلم او ان انا اتكلم عن موديل بيوفر لي فيجن او موديل بيوفر لي رؤيه للحركه، ومن خلال فهمي لحركه الاسعار ازاي اقدر اعمل كابيتالايز او ازاي اقدر استفاد من فكره ان انا شايف الماركت بيتحرك ازاي، ايه الاستاتستيكال بروبابيلتيز او ايه هي نسبه الاحتماليه بتاعتي. ولكن فكره ان انت دايما بتوفر تريد دي بتدخلك تلقائي في خسائر. لان ما تنساش ان انت لو بتدخل تريده واحده بس في اليوم فانت عندك فرصه كبيره جدا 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 انك تتعلم وانك تعمل فلوس. لان في ناس فاكره ان في التريدنج مجرد ما انت عملت فلوس كده الليرنينج كيرف او مستوى التعليم بتاعك انتهى، وده غلط تماما. بالعكس، ده انت كل يوم بتتعلم حاجه جديده. السعر هنخلي الباي سايد اللي موجود هنا، خليني اشيل الحاجات دي وخليني اشيل ده كمان. الجاب اللي موجوده هنا لو السعر اغلق فوقيها الباي سايد اللي موجود هنا هيكون ايزي جدا جدا لحركه السعر. وبعد كده
القمة اللي موجودة هنا. طب ليش معنى القمة اللي موجودة هنا؟ لأن القمة اللي موجودة هنا هي اللندن هاي. القمة اللي موجودة هنا هي اللندن هاي. لو السعر قدر يعمل إغلاق فوق القمة اللي موجود فوق الجاب اللي موجودة هنا، وده خليني أقولها لك بالشكل ده assignment أو ده واجب بالنسبة لك. حدد الجاب اللي موجودة هنا، حدد الباي سايد ليكويديتي اللي موجودة هنا، اللندن هاي اللي موجود هنا. وانس ان السعر يصعد فوق الجاب دي ويغلق، الباي سايد اللي موجود هنا هيكون سسبكتد او هيكون حركه متوقعه للسعر، ومن بعديها اللندن هاي اللي هو القمه اللي موجوده هنا. متفقين؟ اللايف بتاع النهارده مش هيبقى طويل، لان انا بالنسبه لي اللايف ده هو عباره عن لايف تيست. ف خلينا نشوف الشرط هيعمل ايه. تابعوا الحاجات اللي انا اتكلمت عنها، حدد الحاجات دي في الشرط بتاعك وشوف الشرط هيتعامل معاها ازاي. تاني بكرر، اللي انا بعمله هنا هو مش توصية للبيع، اللي انا بعمله هنا هو مش توصية للشراء، اللي انا بعمله هنا هو ان انا بحفزك انك تشوف الماركت بشكل مختلف عن طريق مستويات او عن طريق الليفلز انا بلفت انتباهك ليها. لذلك ما تحاولش ابدا، ما تحاولش نهائي انك تعمل كوبي للحاجات دي. فقط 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 راقب الحاجات دي على اللايف ماركت وشوف الماركت هيتعامل معاها ازاي. ان شاء الله ان شاء الله ربنا يمنع الموانع. ممكن بكره يكون في لايف، لسه مش عارف. اي حاجه تخص اللايف انا ببلغ عليها على جروب التليجرام. وبالمناسبه دي مش انفيتيشن عشان تخش جروب التليجرام، انت مش هتحتاج جروب التليجرام اصلا. وجودك هنا على اليوتيوب وافي وكافي، ومش تحتاج انك تروح على التليجرام. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وان شاء الله ميعادنا في اللايف القادم. السلام عليكم.